أقوى مؤسسة مالية في العالم، يحرك اقتصادات دول وينعش غيرها، يضم بداخله ربع ذهب الكوكب، ويمكنه أن يهز الاقتصاد العالمي بقرار واحد. أعطني ذهباً وسأعطيك الكثير من الدولار. هنا في شوارع منهاتن الأمريكية وبشكل شبه يومي تعيش الشوارع حالة أمنية فريدة. سيارات مصفحة بالكامل تتحرك لتحط في النهاية في البنك الأقوى في الولايات المتحدة، مع حمولة من الذهب تزيد من احتياطات البنك العملاق. 3 مفاتيح و3 أشخاص للدخول للخزنة، وحماية كاملة ومدججة بالسلاح حول المبنى. لا ثغرة تذكر ولا خطأ يحدث، فهذا كل ما تملكه الولايات المتحدة: ذهب، دولارات، قرارات حاسمة وتحكم كامل، نظريات مؤامرة واتهامات مستمرة. البنك الفيدرالي الأمريكي، قوة أمريكا المالية. في أواسط يونيو من العام 2022، وفي خضم الحرب الروسية الأوكرانية والتبعات الاقتصادية التي خلفتها جائحة كورونا في العالم، أعلن البنك الفيدرالي الأمريكي عن أكبر زيادة في سعر الفائدة منذ ما يقارب 30 عاماً، وذلك في إطار كبح جماح ارتفاع أسعار السلع الاستهلاكية. البنك أعلن أنه سيرفع سعر الفائدة بمقدار 3/4 نقطة مئوية ليصل إلى 1.75%، وهو الارتفاع الثالث من مارس 2022 في ظل ارتفاع مستوى التضخم بشكل كبير للغاية. البنك أوضح أنه يتوقع حدوث مزيد من الزيادات على سعر الفائدة، ولكن على عكس ما تفعل كل البنوك المركزية في العالم، والتي ينعكس تأثير رفعها للفائدة على البلد فقط، فإن رفع سعر الفائدة في البنك الفيدرالي الأمريكي انعكس على العالم كله، ما يعني تغييراً كبيراً للاقتصاد العالمي المعتمد في الأساس على قوة البنك الفيدرالي الأمريكي. فهل يمكن القول بذلك أن البنك يتحكم بالاقتصاد العالمي؟ بشكل طبيعي نعم، لكن نظرياً لا، بسبب وجود العديد من العوامل بالإضافة لبنوك ضخمة أخرى في العالم. ولكن ما هي حكاية ذلك البنك وما هو دوره الحقيقي؟ قصة البنك الفيدرالي الأمريكي، أو ما يعرف اختصاراً بذا فيد، بدأت في العام 1791، وذلك عندما تم تأسيس البنك المركزي في الولايات المتحدة، ومنذ ذلك الوقت اعتمد على الدولار كعملة معتمدة لديه. بعد ذلك التاريخ بأكثر من 100 عام، وتحديداً في 23 من ديسمبر عام 1913، أسس الاحتياطي الفيدرالي ليكون المسؤول عن السياسة المالية للبلاد بالكامل. تأسيس البنك جاء على إثر أزمات اقتصادية عنيفة عاشتها البلاد. كانت أزمة العام 1907 أصعبها، حيث اندلعت أزمة مالية عنيفة في الولايات المتحدة انهارت على إثرها أسواق البورصة بشكل مفاجئ، لتفقد ما يقارب 50% من قيمتها المالية. ويمكن القول أن تلك الأزمة كانت السبب الرئيسي للتفكير بالبنك الفيدرالي، ففي السابق كانت البلاد تعيش أزمات متكررة، السبب الرئيسي فيها عدم ثقة المودعين بالبنوك. فعند كل أزمة صغيرة كان المودعون يتجهون للبنوك لسحب أموالهم، لكن في الواقع تكون البنوك عاجزة عن الدفع كونها تستثمر نسبة من تلك الأموال، ما يؤدي في النهاية لإعلانها الإفلاس. فكان الحل في البنك الفيدرالي، الذي سيعتمد في احتياطاته على الذهب وسيكون داعماً رئيسياً لبقية البنوك، إذ بات البنك يعمل على استقرار العملة الوطنية وتأمين النقود من الخزانة الأمريكية والتحكم بمعدلات الفائدة على القروض. ومع مرور الوقت بات أكثر قوة وسيطرة، خصوصاً بعد الكساد العظيم عام 1930، حيث بات العالم يتأثر بقرار البنك الفيدرالي الأمريكي. وظهر ذلك بشكل واضح في الفترة الأخيرة من خلال رفع وخفض سعر الفائدة، حيث تتدفق أموال المستثمرين في مختلف أنحاء العالم عندما يقرر البنك رفع سعر الفائدة.
وذلك بحثاً عن ربح أكبر، والعكس تماماً في حال قرر خفض الفائدة، وكلها تنعكس على الاقتصاديات العالمية حتى تستقر بشكل كلي. ما هو ظاهر للعالم لا يعكس أبداً التنظيم داخل البنك الفيدرالي، إذ يتبع للبنك الرئيسي في نيويورك 12 بنكاً تنتشر في الولايات المتحدة الأمريكية، ويدار البنك من قبل مجلس محافظ البنك المكون من 7 أعضاء يتم تعيينهم من قبل الرئيس الأمريكي، ثم تتم الموافقة عليهم من قبل مجلس الشيوخ، ويعين واحد منهم رئيس للمجلس وعضو آخر نائباً له. مع ذلك يعد البنك مؤسسة مستقلة بالكامل، فعلى الرغم من تعيين رئيسه من قبل الرئيس الأمريكي، لكنه لا يتدخل بأي قرارات أو سياسات تصدر عن البنك، وذات الأمر ينطبق على كل المسؤولين الحكوميين في أمريكا. وبدلاً من ذلك يخضع البنك لمراقبة الكونغرس، ويتوجب عليه أن يلتزم بالإطار الاقتصادي الذي تحدده الإدارة الأمريكية وتبني أهداف السياسة المالية التي تحددها. وتعد نسبة الفائدة المطبقة على الأوراق المالية هي المصدر الأساسي لإيرادات البنك الفيدرالي، لكن البنك لديه قوة أكبر من ذلك بكثير، وذلك بسبب عدة اتفاقيات تلت عملية تأسيسه، ما منحه قوة ونفوذا أكبر في الاقتصاد العالمي. فماذا حدث؟ مع نهاية الحرب العالمية الثانية في أوائل أربعينيات القرن الماضي، أعلن رسمياً عن انتصار الحلفاء في الحرب الكبرى، وظهرت سريعاً موجة من التكتلات الدولية والإقليمية، أغلبها كانت تهدف لتثبيت اقتصاد عالمي موحد وبناء استقرار ونمو اقتصادي متوازن لكل العالم. وكانت الولايات المتحدة الأمريكية ومن خلفها البنك الفيدرالي الأمريكي تعمل لتثبيت نفوذها. في يوليو من العام 1944 دعت واشنطن 44 دولة للاجتماع في مدينة بريتن وودز، والهدف كان الاتفاق على نظام نقدي دولي جديد. وبالفعل ذلك ما حدث تماما على الرغم من انسحاب الاتحاد السوفيتي الذي وجد في ذلك المؤتمر تثبيتا للهيمنة الأمريكية على العالم، إذ اعتمد المؤتمر نظاما نقديا جديدا يقوم على أساس قاعدة الصرف بالدولار الذهبي، ليتحول بذلك الدولار من عملة محلية إلى عملة احتياط دولية. وأصبح على كل دولة عضوة في صندوق النقد الدولي الذي أسس بعد المؤتمر أن تحدد قيمة تبادل عملتها بالنسبة إلى الذهب أو الدولار الأمريكي. وبات الدولار الواحد يساوي 0.88,671 جراما من الذهب الصافي. وقالت حينها الولايات المتحدة أنها بالفعل تملك قيمة الدولار الموجود في السوق العالمية، وأنه يمكن لأي دولة تبديل الدولار بالذهب عن طريقها. تطمينات عدة أرسلتها واشنطن للعالم بأنها قادرة على الوقوف بالاقتصاد العالمي دون أي مشاكل، إذ حدد سعر أونصة الذهب ب35 دولارا، فتحول بذلك نظام بريتن وودز إلى قانون رسمي دولي، واستمر به حتى العام 1971 عندما فجر الرئيس الأمريكي نيكسون مفاجأة عالمية، حيث أعلن وقف قابلية تبديل الدولار إلى ذهب، ليضع العالم أمام صدمة وهزة عالمية لم تحدث من قبل، إذ تحولت احتياطات الدول إلى لا شيء فعلياً، كون أمريكا لا يمكنها منح الذهب بدلاً من الدولار. وقالت أمريكا حينها أن تزايد القوة الاقتصادية والسياسية لأوروبا الغربية واليابان من جهة، بالإضافة للبلدان الاشتراكية من جهة ثانية، وضعت معطيات جديدة في الاقتصاد العالمي أجبرت أمريكا على تغيير ذلك القانون. كل تلك الأحداث وضعت البنك الفيدرالي الأمريكي أمام مرمى الاتهام، خصوصاً أن بعد الحادثة التي سميت بصدمة نيكسون استمرت أمريكا بطباعة الدولار وشراء كل ما تريد من العالم دون أي أصول من الذهب.
فباتت أمريكا تطبع ما تشاء وتشتري ما تشاء دون أي رادع، وبذلك تكون أقوى دولة في العالم اقتصادياً. اليوم يعود البنك الفيدرالي الأمريكي للواجهة بقوة في ظل رفع سعر الفائدة المستمر منذ العام الماضي. يؤثر سعر الفائدة على الدولار، ففي حالة اتخاذ البنك الفيدرالي الأمريكي قراراً برفع سعر الفائدة، فهذا يعني أن سعر العملة الدولار سوف يرتفع أمام بقية العملات الأجنبية. لذلك يلجأ المستثمرون إلى شراء السندات والاستثمار في الأوراق المالية بدلاً من الاستثمار في الذهب، ويكون الدولار هو الملاذ الآمن الذي يجذب المستثمرين إليه. وسعر الفائدة هو القيمة المالية التي يجب دفعها عند الاتجاه نحو الاقتراض من البنوك. فإذا قمت بأخذ قرض من البنك، فإنك سوف تدفع فائدة تقدر وفقاً لقرار لجنة السياسات المالية التابعة للدولة. وعادة ما تتأثر البنوك المركزية حول العالم بقرار البنك الفيدرالي الأمريكي، ولذلك فإن رفع الفائدة الأمريكية يعني أن البنك الفيدرالي الأمريكي قرر سحب السيولة من السوق من خلال جذب المواطنين لإيداع أموالهم في البنوك بهدف الحصول على نسبة الفائدة المرتفعة، ومن ثم تنخفض نسبة التضخم التي ارتفعت نتيجة زيادة حركة الشراء وسط تراجع المعروض، ما يؤدي إلى ارتفاع أسعار السلع. أما في حالة انخفاض نسبة التضخم بحجم كبير عن المستهدف من قبل الدولة، فإن البنك يصدر قراراً بخفض نسبة الفائدة لتحريك السوق، والثبات يكون في حالة استقرار الوضع الاقتصادي والتضخم في الدولة. باختصار، عندما يلجأ البنك الفيدرالي الأمريكي نحو خفض سعر الفائدة، فإن ذلك سوف يؤدي إلى قيام المستثمرين بأخذ قروض، ومن ثم تنشط الحركة التجارية والاستثمارية والصناعية، إلا أن سعر السندات الأمريكية تنخفض، ما يؤثر على سعر الدولار أمام سلة العملة الأجنبية الأخرى، والعكس تماماً يحدث عند رفع سعر الفائدة. وكون البنك الفيدرالي مدين للعديد من الدول حول العالم، فإن قراره يتحول من كونه قرار محلي إلى قرار عالمي يؤثر بشكل كبير على الاقتصادات العالمية بشكل مباشر. الدولار أقوى عملة بالعالم، والبنك الفيدرالي الأمريكي أقوى بنك في الأسواق المالية، قوة اقتصادية مع قوة عسكرية وسياسية مدعومة بالبنك الذي يختلف عن كل البنوك العالمية. يبقي الولايات المتحدة الأمريكية في الصدارة دون منازع لها.